ماشي ادب صافي. لا كانت هنا وتحتني كوا السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين صحيحه؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كيف ما شفتوا معايا بديت لكم الفيديو بلقطات هكا من الطبيعه، كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. الصراحه كيف ما كتشوفوا الطبيعه شي حاجه اللي زوينه بزاف، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. وغادي نشارك معكم ان شاء الله اللوبيا بالطريقه ديالي، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ولا عجبتكم ما تبخلوش عليا باللايك وشي تعليق زوين. شكرا لكم على المشاهده. ونبدا بسم الله. هنايا عندي اللوبيا اللي رقدتها هكا ليله كامله. عندي هنايا بصله صغيره مشلله رقيقه. عندي 2 حبات ديال مطيشه اللي محكوكين. وعندي الزيت نباتيه تقريبا واحد نصف كاس ديال زيت نباتيه. هذا الكاس راه كاس صغير، الا بغيتو ديروا بالكاس ديال العنبه كديروا كاس اللي هكا شويه كبير، لان اللوبيا كتبغي هكا شويه ليدام. ومن الاحسن يكون زيت الزيتون، انا ما متوفرش عندي كاس زيت الزيتون عفوا كيجي لذيذ في هاد اللوبيا. وعندي 2 ضروس ديال الثومه، معلقه كبيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الخرقوم، شويه القزبر ومعدنوس، معلقه صغيره ديال السكينجبير، شويه ديال الملح، شويه ديال الابزار. وغادي ندير اللوبيا ديالي من بعد ما غادي نصفيها نسقطرها من الماء اللي فيها. كيف ما قلت لكم كنبيتها ليله كامله، لان اللوبيا الا رقدتها واحد ساعه ولا ساعتين ما كطيبش مزيان وما كطيبش دغيا. من الاحسن انها تثبات ليله كامله، وراه كلشي كيعرف هاد الطريقه، غير بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي. كل واحد والطريقه ديالو، الطرق كتختلف، يعني كل واحد والطريقه ديالو باش كيصايب اللوبيا. غادي نزيد هنايا البصله مشلده رقيقه، يمكن لكم هكا تحكوها. غادي نزيد 2 حبات ديال مطيشه محكوكين، ونزيد نصف كاس ديال الزيت وشويه ديال العطريه. مهم العطريه راه باينه، يعني الخرقوم، سكينجبير، الملح، التحميره، وزيت الزيتون ولا زيت نباتيه. مهم من الاحسن الا كان زيت الزيتون كتجي هاد اللوبيا لذيذه بزاف، كتعجبني نوجدها بزيت الزيتون. دابا ما متوفرش ليا، قضيت غير بالزيت النباتيه صافي. وغادي نخلط كيف ما شفتوا مزيان، وغادي نروي بالماء. مهم كنروي بالماء، كنغطي عليها، يعني كنكثر شويه الماء لان هي كتاخذ شويه ديال الطياب. صافي البنات، من بعد ما رويت عليها كيف ما شفتوا، غادي نسد الكوكوط ديالي وندير الصفاره ونشعل عليها على عافيه هكا متوسطه، ونخليها طيب هكا على خطرها. ونتلاقى معكم ان شاء الله في الشكل النهائي ديالها من بعد ما طيب.
واللوبيا ديالي من بعد ما طابت البنات غادي نفرغها هنايا كيف ما شفتوا، كتجي مرغيه ولذيذه. واخا كيف ما شفتوا الكميه ديال الزيت راه قليله، لان اللوبيا كتبغي ليدام، خصوصا هكا اللي بغى يديرها مع اللحم الراس، اللي بغى يديرها مع التقليه، يديرها بالقديد. مهم كيبقى لكم الاختيار. انا درتها في الليل، حاولت هكا نخليها بدون لحوم وتكون هكا صحيه، راني ما درتش فيها مطيشات الحك نهائيا. حاولت هكا نخليها هكا تكون شويه صحيه كيف ما قلت لكم، مع دايرها العشاء. مازال كنت دايره هكا الغدا غادي نديرها بالقديد ولا بالحم الراس، ولا هي كتبغي لي دم الصراحه. وديال هاد الوقيته ديال البرد كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. صراحه كتجي لذيذه بهاد الطريقه. انا ما كنقلي لاصوص طماطيشه ما حتى شي حاجه، كيف ما شفتوا هذه هي الطريقه ديالي. كنتمنى الطريقه ديالي تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم ما تبخلوش عليا باللايك وشي تعليق زوين. شكرا لكم بزاف على المشاهده ديالكم وعلى التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. وكنشكر الناس القدام والجداد اللي انضموا للقناه ديالي، واللي كيشوف القناه ديالي اول مره ما ينساش يضغط على زر الاشتراك فضلا وليس امرا، ويفعل الجرس باش ان شاء الله يتوصل بكل جديد. السلام عليكم وخليتكم على خير. كيف ما كتشوفوا معايا اللوبيا كتشهي في هذا البرد. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم. بسلام عليكم حتى الفيديو جاي ان شاء الله.